ميكرو فريد مع انفاس كما العاده. خرجنا الشوارع ديال الدار البيضاء باش نسولوا الناس على الزيت اللي دار الكرون وطلع طلعه صاروخيه، واش الناس يقدروا يستغناو عليه؟ الا بغيتوا تعرفوا الابتسامات ديال الناس، الله معنا ويلا هو معنا. السلام عليكم. السلام ورحمه الله. دابا عرفتي الزيت دار الكرون طلع واحد الطلعه صاروخيه، انت كمواطن مغربي واش تقدر تستغنى عليه؟ لا ما تقدرش، تستغنى عليه. ما تقدرش تستغنى على الزيت. ما تقدرش تستغنى عليه، كادي دير حاجه ضروريه. واخا زادوا فيه. واخا زادوا فيه شنو غادير؟ خص كاع المغاربه يقاطعوه، كاع ما يبقاوش. يعني خصهم يقاطعوه. هذا هو الحل. هذا هو الحل. بصراحه ما حدو يعني في هذا الثمن الصاروخي غادي نستغنى عليه حنا مقاطعين للزيت، يعني لان الثمن ديالو خيالي، مستحيل يعني نص ليترو ديال الزيت ولا داير 10 دراهم. داير كرون. امبوسيبل، داير كرون ورجلين ويدين وبزاف وبزاف، كنستعملوه في المسمن في الحرشه، الناس مسكين الدروش ما خلاوش ليه باش يعيش. يعني يعني الانسان مسكين كاري وعنده واحد الصالير 1500 درهم وعنده واحد خمسه الوليدات، يشري خنيشه ديال الطحين مثلا ب 110 دراهم، وليداتو كياكلوا الخنشه بالزربه تسالي، الزيت حتى هو غالي، باش غادي يعيش؟ باش غيخلص الكرابس راه بزاف. لا بصراحه الزيت تبقى ماده مهمه في حياه الانسان، ولكن الغلاء ما خصوش يبقى، ما خصوش يكون. راه كاين واحد الانسان تيشد واحد الخلصه على قد الحال حتى هو. إلا جيتي تطلع الغلاء ماشا الزيت في أي حاجة، طلعتي الغلاء راه إنسان تيمشي على واحد النسبة ديالو مسكين، أنت تتخلص واحد الأجرة اللي هي محدودة وتتغلي عليه في المواد الغذائية، هادي تتعني بأنك تتهرس تزيد تكمل اللي خص بالمعنى ديال المفهوم المغربي هنا كما تنظر، تتهرسو بمعنى الكلمة. واش بان لك الزيت دار الكرون ولا ما دارش الكرون؟ فوت الكرون لا، راه طلع بزاف. ولكن طح. وماشي تنطح، راه أكثر من تنطح. راه خص الناس تا هما شويه يتكلموا، مابقاوش ناعسين. انت تنعس وانا نعس واخر نعس صافي، راه تنقول لهم ديروا فينا اللي بغيتوا. لا لا وش لا ما تقدرش تستغنى عليه. لا الحاجه اللي جاكوا فيها ما خاصش المواطن يشريها، وحنا عندنا احسن قوله في العالم. اي مواطن ما كيعيش كيفاك واكل، ولكن زياكك ديما ديما ما نقبلوهاش. اذا انت ما تقدرش تستغنى على الزيت. لا اذا ما غاتبقاش تشريه. لا ما بالنسبه لي انا ما نشريش. ما تشريش؟ اه راه جاكو فيه ما نشريش، قرا دبا.